الإخوان، السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى إن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال إن شاء الله. اليوم جينا نشاركو معكم الطريقة ديال التلصاق ديال العقاد. شحال من واحد كيسولني عليها وكيقول لي وريها لي. كملوا معنا الفيديو حتى الاخر باش نوريكم الطريقة الصحيحة. الإخوان، العقدة دائما تكون بهذه الطريقة هذه، تكون هكا على المفتل، ما تكونش هكا وما تكونش هكا، باش يجيوك العقيدات ديالك واقفين. دائما العقدة تكون فوق المفتل، القاع ديالها يعني التحتاني يكون تحت المفتل ودائما. الإخوان، بالنسبة للمبتدئين يضربوا واحد الضريبة هنايا باش تخلي لهم المسار ما تحول لهمش العقد. كتضرب الإخوان واحد جوج ضريبات، في جوج ضريبات. انا نحاول نخدم لكم غير شويه. جوج ضريبات يعني ضربه، كتجيب المرة الثانية أو الضربة الثانية، الضربة الثالثة، يعني ضربوها في القناة. الإخوان، دائما ضربوها في القناة، والعقيدة إن شاء الله هتجيكم لاصقة وما تقدرش تحرك، كأنها ملصقة بالكولا. خدمة نقية الإخوان، راه خصها 4 ضريبات باش كيجو خديمة على حقها وطريقة. دائما الإخوان العقدة تكون محطوطة هكا، يعني أنا كما كتشوفوا العقدة ها كيف حطيتها، والفوقانية ملي غنضرب اليبرة غتجمع لي مع التحتانية. زيد ضريبة أخرى، زيد الثالثة، الرابعة، والعقيدات ديالنا غيجو إن شاء الله مستفين بواحد الطريقة كأنهم مخدومين عبار. هي من الركبة الإخوان، خص ملي دير هكا ما يبانولكش العقاد، كيبانو هابطين راسهم لتحت. ولكن الإخوان حتى نلويهم وغنوريكم الطريقة وغادي تشوفوا كلشي. يعني ها دائما الطريقة الإخوان ديال العقاد باش تلويهم، ضروري هذا يكون فسخ، ما يكونش مبروم، يكون مفسخ. حاول تفسخو بحال هكا باش يجيك يساعدك وما يزيرلكش العقاد. ساهل جدا. ها العقيدة الأخرى دائما رتق واحد الطريقة ديالك هكا حتى كتجي تقرب ليها وكتفسخها وكترجعها كيف خوتها. ودابا كنبداو دائما الإخوان الترتيقة خصنا نبعدو شوية، نبعدو من هنا، ما نبداوش الترتيقة من هنا لا، باش ما تفسخناش. نضربو واحد ال point d'arrêt ديالنا، ودائما الضربة الإخوان نضرب غير ضربة هنا وضربة هنا، يعني جوج وحدة فين هاد الخوا هذا، كتضرب واحد الجوج وحدة في هاد الخوا هذا، كتضرب جوج. ها هي الإخوان اليبرة تجي في المفتل محشية في الوسط، ما تجيش اليبرة ضربة لهنا لا، تضرب لك في النص ديال المفتل كما كتلاحظوها دابا. الضريبة الأولى، الضريبة الثانية، وضرب ما بين الخوا، الضريبة الأولى، الضريبة الثانية، وضرب. بالنسبة للمبتدئين يعني جوج ضريبات، يعني المبتدئين ديروا 3 باش تجيبوا العقيدات مزيونين. اضرب ما بين هاد الخوا باش ما تقولبكش الهبطة وتجيك أوجه. وبالنسبة للاحترافي جوج ضربات كافيين، يعني بهاد الطريقة هادي دائما ضربوا جوج ضريبات ديالكم وحدة في الخوا، دائما جوج ضريبات وحدة في الخوا. ودابا نوريكم الطريقة كيفاش كتجي. الطريقة كتجي في العقيدات ديالنا غتجيك طريقة زوينة، والعقيدات ديالك يجوا واقفين بواحد الطريقة مزيونة. وكما كتلاحظوا العقيدات ديالنا كيفاش كيجيو، يعني كيجيو الإخوان بحال فيما لصقيناهم، بحال ما تعرفش اين هي العمارة من لوينا. هاد الطريقة اللي لوينا منا، وهاد الطريقة الأخرى، يعني الأخرى فيها الطرسان داير كما كتلاحظوا، وهادي فيها العقاد، يعني العقاد ما كيجوش ميالين، كيجو واقفين. باش ما كدير لهم هاد الطريقة هادي كيعطيوك بحال أنهم عندهم العيون. وشكرا لكم الإخوان، واللي عجبو الخدمة ديالنا يدير لنا لايك ومتابعة والاشتراك في القناة، راه عندنا واحد القناة في اليوتيوب، ودائما في الجديد إن شاء الله. ديروا لنا متابعة والاشتراك باش نستمروا إن شاء الله في الجديد، واللي بغى يتعلم مرحبا، وتحياتي لكم وعشركم مباركة.